قالوا زمان. قالوا زمان وحلقة جديدة ومثل جديد من أمثالنا الشعبية. وأجدادنا قالوا زمان: اللي يحب ربه يحبب في خلقه. المثل ده بصراحة ما لقيتلوش حكاية محددة أو قصة محددة، لكنه مثل حكيم جدا جدا ومش جاي من فراغ برضه. المثل ده بيتقال في حق أي شخص ودود محبوب من كل الناس اللي حواليه ومبهج في ظهوره، وبيخش في أي مكان كل اللي حواليه بيكونوا مبسوطين. أكيد كل واحد فينا قابل الشخصية دي في حياته، سواء في الشغل أو في العيلة أو في الأصدقاء. بيكون في شخص كده مفيش عليه اختلاف، وكل اللي حواليه بيحترموه ويقدروه ويحبوا يسمعوا رأيه وياخدوا رأيه، وأحيانا بناخد رأيه في بعض المسائل الشخصية. حب الناس ده نعمة لا تقدر بثمن، وهي فعلا فعلا علامة من علامات حب ربنا لينا. اللي يحب ربه يحبب في خلقه. المثل ده بيعبر عن أي إنسان عنده مبادئ وأخلاق وما بيقولش إلا الخير. الخير اللي كلنا بنسعى ليه الأيام دي، ونفسنا نخلي أولادنا ونخلي الجيل الجديد كله يتحلى بمثل هذه الأخلاق الجميلة. المثل ده بيعبر عن أي إنسان عنده مبادئ وأخلاق وما بيقولش إلا الخير. الخير اللي كلنا نفسنا نحققه في الأيام دي، ونفسنا نخلي أولادنا عندهم الخير ده، والجيل الجديد كله يكون عنده زي الأخلاق الجميلة دي. الأخلاق دي بيترتب عليها حب الناس وحب المجتمع للشخص ده. المثل ده بيطابق حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أحب الله العبد نادى جبريل: إن الله يحب فلانا فأحببه، فيحبه جبريل، فينادي جبريل في أهل السماء: إن الله يحب فلانا فأحبوه، فيحبه أهل السماء، ثم يوضع له القبول في الأرض. يا بختك يلي ربنا بيحبك. طب هو ربنا بيحب مين؟ ما سألناش نفسنا السؤال ده؟ في آيات كتير بقى في القرآن بتقول لنا ربنا بيحب مين. آيات كتير قوي ربنا ذكرها إن ربنا بيحب المؤمنين، ويحب التوابين، ويحب المتطهرين، ويحب المتقين، ويحب الصابرين، ويحب المحسنين، ويحب المتوكلين. كل ده والله وأكتر كمان. أي باب من دول ممكن يخلي ربنا يحبنا. ولو ربنا حبنا كل شيء على الأرض هيحبنا. إننا بقى نرتقي لدرجة إن أنا أخلي لنفسي مكانة في قلوب الناس دي كلها، دي منزلة كبيرة قوي، ومش أي حد ممكن يوصل للصفات دي ويقدر يوصل للمنزلة دي. كنت معاكم أحمد عبد العزيز. دمتم في أمان الله.